قواك الله. اهلا ومرحبا. الله يجزيك مية كل هلا. خير. الله والديك، خادمه للامام الحسين. يما، شنو اللي يخليك انت توزعين هنا بهالحر هذا؟ لا، اروح الحسين ابو عبد الله، اريد يشفع لي ويذكرني بالاخره. انت يا وياك هنا؟ ما عندي، انا صاحبة وليد وحيد و11 بنت مخلفه، واطلب رحمه الله واندعي للوليد بجاه الحسين يشافيه. مريض؟ لا، صاحي. آه، الحمد هاي لله. خلفته. ها. اي والله، بس هو هاي مكدته واشتري واوزع من تعبه وحيد، واريد الله يعينه ويحفظه الي والحسين. والله وداحتك، من يمشي بالقاع احسن بثوره، احسب بثورة على قد ما عزته واشتياقته بقلبي. وحيد هو. واحد واحد، والله واحد كافي امته، ونعم بالله، اريد يحفظه ويسلمه ويخليه خيمة لخياته ويقعدنا هذا. دارك هو؟ نعمه من الله فضيله. وين هسه هو؟ بالشغل بالشمس. خطيه. والله عاد بالشمس، اقول له ذل شوية حتى حسين ما يتعب. والله والله اقول له يمه حسين بالشمس، والله ظهر امشي بالسيارة لان هو بالشمس. اي، ابوي يقول لي ايش بيش تخبلتي؟ اقول له حسين القلب تلجم بقلبه الشمس، هي حست بحسين. تمشي بالشمس؟ اي، امشي بالشمس، اقول له انا حسين بالشمس، والله وروح ابوي وروح لحسين، وهاي المشاية الماشيت له، واريد منه الحسين يعينه ويشافيه وشافي كل من مريض بالدنيا وكل من مثلي مكسور، وعندي مرضى ثلاثة بنيات وليدات بناتي، اريد الحسين يشافيهم. الله يشافيهم ان شاء الله. ثلاثة والله، بنيتي كبيرة فقدت لها شباب من الأوائل، فقروا الذاكرة والله العظيم، وهسه هل محتارة الله بيهم ولا يشافيهم مقبل ويعافيهم إن حسين شاء واريد الحسين يكون بيدير باله عليهم ويرفع يدين رب العالمين. ان شاء الله، ان شاء الله. اي والله. ما انت هاي مقدرتك. يعني ما قدرت، ما عندي. هاي ما هاي اللي من وليدي بصندوق من بداية السنة، لما إيه. ما يجي يقول لي يما ايش كثر صار؟ قال لي 300 400، ما الله يطول عمرك يرزقك الحسين، طاني اياهن السواق واسوي. يوميا بهذا المكان؟ يوميا صبح عصر من ما يخلص الفليسات. لبن وتمر. البين وتمر، هاي اللي قدره، هاي ما والله قدره. هواي. نعمة. نعمه هذا. إيه، نعمة من الله، ولا زادا من هنا كم فلس اسوي غدا للزوارة طيل المواكب، ما اقدر اوزع. وانت هذا من الصبح لليل تظلين هنا؟ لا، اي، اظلنا لليل كلش، واذا عصر هم اخبط غيره واجيبه. والله تتعبين هيك. لا لا تقول لي تعبين يمه، هذا الحسين لب القلب، هذا الحسين اعز من الروح يمه، لا تقول لي تعبين، فدوى اروح لك يمه، قل لي تعبي، انا احب هسه اقعد بالشمس كلش، مثل ما الحسين داست بطلوع الخيل وظل بالشمس، انا اعز منه؟ لا يمه لا، لا يمه لا، لا تقول يا بعد امك. يا باب. لا، إذا تشفع للمرضى يا الحسين، تشفع لوليدي، تعينه وترزقه وتهدي فريقاته هسه وتشافيه. تتواصلين الامام الحسين بالشمس ظلت 3 ايام. اي، اواسي اواسي زينب البكت بالشمس ورجليها تضحك حافية، انا وياها لما ما اموت، حتى لو عجوز اسحب، اقول لهم وصلوني حطوني هنا بعربانه، ما اعوف الحسين للموت، والله ما اعوفه، ما اعوف الحسين، اريد يشفع لفريقاتي وبنيات بنياتي وليداتهم، اريد اشافي لعباس وادم وعلاوي يا الحسين بجاهك. ان عند شاء الله. الله. ان شاء الله، ان شاء الله، ابو علي ما عباس يقصر. وعلاوي. شوفون هاي ام حسين بالشمس بهالحر، ها موكب بسيط لبنه وتمره، وتقول اواسى ابا عبد الله ظل بالشمس داست على ضلوع الخيل. الخيل داست على الضلوع، متعيني علي، متعيني على ابو عبد الله، سلام الله عليك يا الحسين، فدوى اروح لك، انا اريدك تقبلها مني يا حبيبنا وظاهر سجلها. ان شاء الله مقبولة. هذا هاي مقبولة. قدرتي، اريدك تحفظ حسين وترزقه وتزيد خيره يا الحسين، اريد حسين تحفظه يا الحسين، اريدك تحفظه وليدي وحيد ربي، انت واحد كافي انت امتك. تحبين اثنين، عندك حسين بالدنيا. ايه، احب حسين واحب وليدي الحسين، لان سمي الحسين، وبزريته كلها سميتها على الحسين، بنات الحسين رقية وفاطمة، بنيات اثنين عده سميتهن. وعلي وعباس، هذول جهالة. الله يحفظهم إيه. ولك. وان شاء الله، الله ان شاء الله يوسع بذريته ان شاء الله، الله دعوة يحفظهم والده لولدها. الله يحفظهم، الله يكثر من امثالك. مشكورين يمه، الشكر لله والحمد لله.